محمد نور وسر رحيل جوتا وصفقة محمد صلاح. رسميا سالم الدوسري يقترب للاتحاد. حقيقة صفقة النصر وعبد الإله العمري. نجم السيتي يفاجئ بنزيما وهالاند. ازداد الحديث مؤخرا عن رحيل لاعب الاتحاد الجديد جواو فيليبي جوتا عن الفريق قبل إغلاق سوق الانتقالات الصيفي، وذلك رغم انضمامه للفريق قبل شهر تقريبا. الإعلام والجمهور الاتحادي وجه انتقادات حادة للجناح البرتغالي الذي انضم لبطل الدوري السعودي بناء على طلب خاص من المدرب نونو سانتو، إذ لم يقدم الأداء المنتظر خلال المباريات التي خاضها هذا الموسم. المصادر تحدثت مؤخرا عن انتقاله لأحد الأندية السعودية بالإعارة للاستفادة من مكانه بالتوقيع مع لاعب أجنبي جديد، خاصة في ظل عدم وجود أي خانة فارغة في قائمة الأجانب الثمانية المتاحة للفريق. الصحفي محمد البكيري كان قد كتب عبر منصة إكس جوتا طار في إشارة لرحيل صاحب 24 عاما عن الاتحاد، وقد سانده نجم النادي المعتزل محمد نور الذي شكر إدارة أنمار الحائلي على شجاعتها في اتخاذ هذا القرار. وأضاف: بدا واضحا من خلال المباريات الأخيرة أن جوتا لا يناسب الاتحاد، وتغييره الآن أفضل من بدء الموسم به وفشله فيما بعد. أشكر إدارة الاتحاد على شجاعتها في اتخاذ مثل هذا القرار. وأضاف حول انتقال محمد صلاح للاتحاد: صلاح اتحادي بنسبة 75% سينضم للاتحاد هذا الصيف. يستمر الحديث بشأن مستقبل الدوري السعودي سالم الدوسري نجم نادي الهلال بعد انضمام عدد من اللاعبين العالميين خلال سوق الانتقالات الصيفي الحالي. وكشف الإعلامي عمر الكاملي لبرنامج الديوانية أن نادي الاتحاد سيطلب إعارة سالم الدوسري والحارس محمد العويس خلال سوق الانتقالات الصيفي. ويعاني الهلال حاليا من تكدس الهجوم في الجانب الأمامي بعد انضمام البرازيلي نيمار والصربي متروفيتش، فضلا عن وجود مالكوم وميشيل. وشارك الدوسري مع الهلال في تعادل الفريق أمام الفيحاء، حيث فشل اللاعب في تقديم مستوى مميز كعادته في المواسم السابقة. وانضم ياسين بونو إلى الهلال في الأيام الأخيرة، حيث يستعد للمشاركة في المباريات المقبلة، ما يصعب فكرة تواجد عبد الله المعيوف ومحمد العويس في الهلال. يبدو أن العلاقات بين النصر والاتحاد ستعود إلى مسارها الطبيعي بعد فترة من الأزمات، حيث ستشهد المرحلة المقبلة تبادلا للصفقات وفقا لمصادر إعلامية مقربة من الطرفين. ويسعى نادي الاتحاد لدعم صفوفه بلاعبين في مركز الدفاع، خاصة بعد استبعاد أحمد حجازي مدافع الفريق من القائمة بعد إصابته بقطع في الرباط الصليبي. والاتحاد دخل في مفاوضات مع أكثر من مدافع محلي، أبرزهم حسان تنبكتي لاعب نادي الشباب، إلا أن إدارة اليوث ترفض التفريط في خدماته بشكل قاطع. كشفت مصادر مقربة لبرنامج برا 18 أن نادي الاتحاد طلب رسميا التعاقد مع عبد الإله العمري مدافع نادي النصر خلال الميركاتو الصيفي الحالي. ويتعرض العمري لانتقادات لاذعة من جانب الجماهير وبعض الإعلاميين بسبب هبوط مستواه الفني، والذي ظهر في آخر مباريات النصر بدوري روشان السعودي للمحترفين. وسقط نادي النصر أمام التعاون في الجولة الثانية من دور المحترفين بهدفين نظيفين، ليقبع في مؤخرة الجدول بدون أي نقاط. يذكر أن تقارير إعلامية مقربة من النصر كشفت أن إدارة النادي العاصمي تفكر في استبعاد عبد الإله العمري بشكل نهائي من قائمة الفريق في ظل هبوط مستواه، وتبحث عن إبرام صفقة محلية على مستوى الدفاع. أكد اللاعب إيدن ديكو نجم مانشستر سيتي السابق وفنرباجة الحالي أن إيرلينغ هالاند قد أضاف الكثير من الجودة لهجوم بطل الدوري الإنجليزي. وقال ديكو: هالاند سيكون أحد أفضل المهاجمين في ال10 سنوات القادمة. هو لاعب مختلف مثل الحيوان، دائما لديه تعطش للتهديف. لم أرى لاعبا بتلك الجودة مؤخرا. وأضاف عن كريم بنزيما لاعب الاتحاد الحالي وريال مدريد السابق: هو أحد أفضل المهاجمين في آخر 10 سنوات، ولديه جودة وتكتيك كبيران. وأكمل هدفه الشهير في مرمى كوينز بارك رانجرز الفوز بالمباريات بهدف الدقائق الأخيرة. هو أمر مذهل يمكن أن يحدث، لكن أن تفوز بالدوري الإنجليزي بهدفين في آخر دقيقتين لقد جعلنا هذا أبطالا بعد غياب 44 عام. من المستحيل وصف الأمر. جدير بالذكر أن ديكو كان قد انضم إلى صفوف فنربahçe
قادما من إنتر هذا الصيف، ولعب مباراة وحيدة في الدوري وسجل هدفين حتى الآن، كما سجل هدفا وصنع هدفين في الأدوار التأهيلية لدوري المؤتمر الأوروبي. ازداد الحديث مؤخرا عن رحيل لاعب الاتحاد الجديد جواو فيليبي غوتا عن الفريق قبل إغلاق سوق الانتقالات الصيفي، وذلك رغم انضمامه للفريق قبل شهر تقريبا. الإعلام والجمهور الاتحادي وجه انتقادات حادة للجناح البرتغالي الذي انضم لبطل الدوري السعودي بناء على طلب خاص من المدرب نونو سانتو، إذ لم يقدم الأداء المنتظر خلال المباريات التي خاضها هذا الموسم. المصادر تحدثت مؤخرا عن انتقاله لأحد الأندية السعودية بالإعارة للاستفادة من مكانه بالتوقيع مع لاعب أجنبي جديد، خاصة في ظل عدم وجود أي خانة فارغة في قائمة الأجانب الثمانية المتاحة للفريق. الصحفي محمد البكيري كان قد كتب عبر منصة إكس: غوتا طار، في إشارة لرحيل صاحب 24 عاما عن الاتحاد. وقد سانده نجم النادي المعتزل محمد نور، الذي شكر إدارة أنمار الحائلي على شجاعتها في اتخاذ هذا القرار. وأضاف: بدا واضحا من خلال المباريات الأخيرة أن غوتا لا يناسب الاتحاد، وتغييره الآن أفضل من بدء الموسم به وفشله فيما بعد. أشكر إدارة الاتحاد على شجاعتها في اتخاذ مثل هذا القرار. وأضاف حول انتقال محمد صلاح للاتحاد: صلاح اتحادي بنسبة 75%، سينضم للاتحاد هذا الصيف. خليجية: حافظ الاتحاد على صدارته لدوري روشان السعودي للمحترفين مع نهاية الجولة الثانية، وحقق العميد فوزه الثاني تواليا على حساب الطائي بهدفين نظيفين في ملعب الأمير عبدالله الفيصل مساء السبت، وهذا الفوز الثالث المتتالي للاتحاد على حساب الطائي والرابع على الفريق نفسه منذ انطلاق دوري المحترفين مقابل خسارة وحيدة. وخرج اتحاد جدة للمباراة الثالثة أمام الأشهب بشباك نظيفة، وهذا اللقاء الأول للاتحاد على ملعب الأمير عبدالله الفيصل منذ الفوز برباعية لثلاثية على الغريم التقليدي الأهلي في 26 من فبراير شباط 2022 بالجولة 25. وتمكن اتحاد جدة من المحافظة على نظافة شباكه للمواجهة الخامسة على التوالي في دور المحترفين، فمنذ تعادله مع الهلال بالجولة 27 بالموسم الماضي لعب الفريق أمام الباطن في الجولة 28 وفاز 10، ثم انتصر على الفيحاء ب30 وهزم الطائي 20 بالجولة 30.